السلام عليكم الاخوات، خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن احوالكم يا ربي. فيديو جديد، بداو بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نبداو خواتاتي التشكيلة ديالنا كما العادة بالجلالب اللي كنديرهم في اول فيديو اللي كيلقاو اقبال. نبداو بهاد الجلابه اللي كتجي جلابه مطروزه هكا كما كتشوفوا في الصور، في اليدين وهكا هابط في الصدر كما كتشوفوا، ومطروزه في الصدر ومع العقاد السطوق. توب صوفا تويد اخواتاتي، les tailles اللي فيها L، XL، double XL، 3 XL، والثمن 220 درهم. كذلك اخواتاتي هاد الجلابه اللي لقات اقبال، جلابه كتجي مطروزه في الكمام على هاد الشكل، كتجي يا سلام زوينة ما شاء الله، مختلفة شويه، كتجي هكا بالصدايف على شكل عقاد، بلاصة العقاد دايرين لها الصدايف نص طوق. الثوب البنات تويد، حتى هو توب تويد سخون ما شاء الله، توب شتوي. les tailles اللي فيها L، XL، double XL، 3 XL، والثمن تاهي 220 درهم. ولعشاق العبايات جبت لكم هاد العباية الانيقه، عباية كلوش ما شاء الله، كتجي مستورة، كتجي انيقه، تلبسيها مع شي شال يا سلام كتجي ما شاء الله. عباية كلوش بالتنبات كما كتشوفوا في الصدر، جاية كاملة منبته في الصدر كما كتشوفوا. الثوب ديالها crêpe روزا الممتاز اللي كيجي طايح وزوين، منبته هكا على الصدر وحتى على الكتاف. les tailles اللي فيها L، XL، double XL، 3 XL، والثمن البنات 250 درهم. كتجي ما شاء الله زويونه اللي كتبغي تلبس العبايات. وكذلك اخواتاتي هاد الجلابه هذه اللي كتجي جلابه بالقب والسيور، كتجي انيقه ما شاء الله، كتجي مستورة للمحجبات وغير المحجبات. الثوب ديالها شوني سخون ما شاء الله، ديال هاد الوقيته د البرد، ثوب سخون. عندها الجياب اخواتاتي، les tailles اللي فيها ال XL، double XL، 3 XL، والثمن البنات 210 دراهم. كتجي ما شاء الله في اللبسه زويونه، كتجي انيقه، كتجي مستورة لعشاق جليلبات على هذا الشكل، لعشاق جليلبات اللي كيكونوا هكا مختلفين، ماشي بالسفيفه، كيجيو يا سلام عمليين. كذلك اخواتاتي هاد الجلابات هذه حتى هي جلابه بالقب وبالصدايف كما كتشوفوا، جاية هكا مطروزه في الكمام، صراحة زويونه انيقه، يعني زوينة بزاف بزاف، جاية هكا بالطرز في الكمام، الثوب ديالها diagonale، كتجي جلابه عصريه، كتجي يا سلام مخدومة بالطرز الرباطي في الكمام وبالصدايف كما كتشوفوا، ثوب diagonale سخون، ثوب شتوي. les tailles اللي فيها L، XL، double XL، 3 XL، والثمن البنات 220 درهم. كذلك اخواتاتي هاد الكسيوه اللي لقات اقبال، اللي دايرة ضجه في مواقع التواصل الاجتماعي، كسوه زويونه دافئه غزاله، الثوب سخون، الثوب ديال الصوفه سخون، كتجي هكا بالليغات ديالها على هاد الشكل، كتجي يا سلام، كيتحيدوا كيتردوا اخواتاتي، كتجي بواحد الشكل زوين للمحجبات وغير المحجبات. Les tailles اللي فيها L، XL، double XL، 3 XL، والثمن البنات 220 درهم. كذلك البنات هاد الكسيوه هذه اللي كتجي كسيوه انيقه، كسيوه ما شاء الله زوينة بالجياب وبالصدايف في الصدر نص طوق، كتجي بالبليات هابطين ما كتبينش تفاصيل الجسم والكريشه اختي. الثوب ديالها diagonale، ثوب يعني سخون، ثوب شتوي. les tailles اللي فيها L، XL، double XL، 3 XL، والثمن البنات 225 درهم. كتجي ما شاء الله في اللبسه زويونه وانيقه. كذلك اخواتاتي هاد الكسيوه هذه كسيوه زوينة اولا جلابه بالقب كما كتشوفوا والجياب مع السيوره اللي كتشوفوا في la vidéo، كتجي زوينة ما شاء الله. الثوب قطيفة سخونه، كتجي يا سلام، عندها الجياب، يعني سخونة في هاد البرد هاد الجلابه هذه. Les tailles اللي فيها L، XL، double XL، 3 XL، والثمن البنات 230 درهم. كتجي زوينة ما شاء الله في اللبسه، انيقه sport، كتجي غزاله، والاهم انها سخونة اخواتاتي. وهاد l'ensemble اخواتاتي الصراحة ensemble رائع وانيق، ensemble ما شاء الله، كيجي هكا بالصايه la chemise ديالها اللي من الفوق اللي كتجي على هاد الشكل، بالصدايف الجناب ديال الصدر وبالصدايف الكمام وفي الفتيحات في الكمام. الثوب ديالها سميتو شوني، ثوب سخون، ثوب زوين بحال قطيفة اخواتاتي. الالوان اللي كتشوفوا زويونين، الوان simple، كتجي اللبسه زوينة للمحجبات وغير المحجبات. les tailles اللي فيها ال M، L، XL، double XL، والثمن البنات 235 درهم. كذلك البنات هاد الكسيوه الطويلة، كسيوه انيقه ما شاء الله، لقات اقبال. كسيوه كتجيب الصدايف هابطين حتى لتحت، وكتجيب جوج جياب في الصدر وبالصدايف، كتجيب السيور تقدري تزيريها هكا. الكسوة تجي هكا على la taille ديالك، تقدري تخليها مرخوفه، لك الاختيار. كتجي ما شاء الله فنه في اللبسه. les tailles اللي فيها L، XL، double XL، 3 XL، والثمن البنات 240 درهم. وكذلك اخواتاتي هاد l'ensemble هذا، ensemble ما شاء الله للمحجبات وغير المحجبات، كيجي انيق في اللبسه. الثوب ديالو الفودان السخون ما شاء الله، كيجي زوين بالسروال العريض ما شاء الله، ب la chemise كما كتشوفوها هابطة فايته الركبه، بالصدايف وبهكا بلاستيك في الكمام. les tailles اللي فيها L، XL، double XL، 3 XL، والثمن البنات 245 درهم. كتجي ما شاء الله في اللبسه زوينة محترمه. La chemise عندها الفتيحات في الجناب، كتجي غزاله في اللبسه. كذلك اخواتاتي هاد الكسيوه هذه اللي كتجي كسيوه انيقه غزاله ما شاء الله، عجبتني انا شخصيا. كسيوه بالسلسلة نص طوق وبالقب وبالسيور ديالها كما كتشوفوا. كتجي كلوش، كتجي ما شاء الله بالفتيحات هكا، عفوا بالجياب، وكتجي بال pliات هكا هابطين باش ما تبينش تفاصيل الجسم. اخواتاتي كتجي انيقه هاد الكسوه. الثوب ديالها الثوب العجب اللي معروف، الثوب سخون ناعم. les tailles اللي فيها L، XL، double XL، 3 XL، والثمن البنات 235 درهم. كتجي ما شاء الله في اللبسه زوينة انيقه وغزاله، والاهم انها سخونة وعاطيه العين، كتجي رائعة في اللبسه وعندها الجياب. اخواتاتي كنذكرك اختي بالتوصيل مجاني مازال مستمر، مرحبا بك والف مرحبا. خديتي جوج قطع التوصيل فابور حتى لباب الدار، خديتي قطعه واحدة اختي كتخلصي التوصيل، كنقص لك شوية في ثمن الموديل في قطعه واحده. اللي خدات جوج قطع ما كنقصش اختي في الموديل، وانما كندير لك التوصيل فابور. كنركز على التوصيل فابور اخواتاتي، الله يسهل عليكم. شحال من وحده كتدخل عندي كتقول لي واش قطعه وحده التوصيل فابور؟ قطعه وحده اختي كتخلصوا التوصيل، كنقص شوية في الثمن، هادشي اللي كاين. اما جوج قطع ما كنقصش في الثمن، وانما كندير لكم التوصيل فابور، كنشرح لكم مزيان باش تفهموا اخواتاتي، الله يسهل عليكم. وما تنساونيش واحد j'aime للفيديو، جزاكم الله خيرا، باش الفيديو ديالي يطلع، الله يسهل عليكم. دعموني غير ب les j'aime، حيت les j'aime مهمين للفيديو، واشتراك في القناة باش يبقى وصلك الجديد دائما. كذلك اخواتاتي هاد الكسيوه اللي كتجي كسيوه انيقه، كسيوه ما شاء الله زويونه، كتجي بالسيور في العنق على هاد الشكل، يا سلام. كتجي هكا بالسيور، تقدري تربطيهم على شكل بابيون، وكتجي هكا بالباندا في اليدين هكا مفرفرين باش كيجي الشكل ديال اليد زوين بزاف بزاف. كتجي هكا بالصدايف هابطين حتى لتحت ما شاء الله، كسيوه انيقه، توب diagonale، توب سخون، توب شتوي ناعم ما شاء الله، كتجي سخونة في اللبسه. les tailles اللي فيها L، XL، double XL حتى 3 XL، والثمن البنات 235 درهم. كتجي زويونه وانيقه. وهذا ال manteau اخواتاتي اللي لقى اقبال، manteau رائع الصراحه، manteau زوين للمحجبات وغير المحجبات، كيجي طويل اخواتاتي فايت الركبه، تلبسيها اختي غير مع collant و les bottes، كيجي يا سلام، كيجي غزال بالجياب كما كتشوفوا عندهم الصمطه، وهو كيجي بالحزام، ما كيجيش بالصدايف، كيجي بالحزام. الثوب ديالو مليفه كاشمير سخون ما شاء الله ديال هذا البرد هذا، كتلبسيه مع les ensembles، مع كسيوات، مع كيطمات، مع هكا كسيوات قصار، كيجي غزال غزال. والالوان اللي كتشوفوا في la vidéo، les tailles اللي فيه L، XL، double XL، 3 XL، والثمن البنات 245 درهم. كيجي زوين وكيجي انيق، كيجي سخون تلبسيه وكيجي محترم للمحجبات وغير المحجبات. وكذلك اخواتاتي هاد الكيطمه هذه كيطمه انيقه، كيطمه زويونه simple، كتجي بالسلسلة وبالقبه اخواتاتي والسيور كما كتشوفوا. الثوب ديالها ال molletonné سكوبا، ال molletonné الممتاز اللي ما كيتحببش. كتجي الكيطمه غزاله، راه واصله الركبة البنات وفايته، كتجي زويونه عملية. les tailles اللي فيها L، XL، double XL، 3 XL، والثمن البنات 260 درهم. كتجي ما شاء الله في اللبسه زويونه، كتجي غزاله غزاله بزاف بزاف للخرجات، لل sport، العمل، يعني كتجي كطمه ما شاء الله زوينة محترمه. والالوان كاملين اللي كتشوفوا الوان simple، الوان رائعه، الوان هادئه، يعني كطمه زوينة وانيقه. كذلك اخواتاتي هاد الكسيوه هذه كسيوه انيقه. كذلك البنات هاد l'ensemble هذا اللي لقى اقبال، ensemble زوين ما شاء الله، كيجي بالسروال عريض عاطي واحد الشكل زوين وبالتريكو ديالها من الفوق كما كتشوفوا. مهم كطمه مختلفة شوية اولا ensemble مختلف شوية، كتجي زويونه. الثوب ال molletonné سكوبا الممتاز. Les tailles اللي فيها L، XL، double XL، 3 XL، والثمن البنات 235 درهم. ودخلنا خواتاتي في البيجامات. جبت لكم بيجامه السخونه، بيجامه رائعة يا سلام، الدواء ديال البرد اختي، ما يدخلكش البرد نهائيا. تلبسيها انت، تلبسها الام ديالك، الجدة ديالك، الحمات ديالك، الاخت ديالك، صراحة ولا شي نفيسة هكا اللي صراحة تلبسها في هذا البرد هذا، رائعة ما شاء الله. كتجي بيجامه طويله، كتجي بالشبكه في الصدر وبالشبكه في اليدين، وكتجي هكا بالصدايف نص طوق، كتجي بالبليات باش ما تبينش تفاصيل الجسم والكريشه. الثوب ديالها البنات البولير، كيجي هكا الثوب سخون بحال ال caniche. موديل 2026، موديل تركي ما شاء الله زوينه. Les tailles اللي فيها L، XL، double XL، والثمن البنات 180 درهم. والعرايسات ديالنا والنفيسات ديالنا، جبت لكم هذا الموديل هذا اللي صراحة لقى الاقبال، موديل رائع، بيجامات deux pièces بال dentelle والصدايف كما كتشوفوا على الصدر. بالنسبة للنفيسات تقدر ترضع بسهوله، يعني الصراحة كتجي بيجامه هكا نصكم، وكتجي بال cape ديالها هكا على هذا الشكل بالدونتيل وبالحزام، كتجي يا سلام في اللبسه زويونه، كتجي انيقه. الثوب ديالها المبرة لوكس. المقاسات اللي فيها ال XL، ال M، L، XL، double XL، 3 XL حتى 4 XL، والثمن اخواتاتي 280 درهم. كتجي ما شاء الله في اللبسه زويونه الاخوات النفيسات والعرايسات ديالنا، كتجي عملية في اللبسه، كتجي زوينة وعاطيه العين ورائعة وانيقه. كذلك البنات هاد البيجامه هذه اللي صراحة بيجامه عمليه، بيجامه زويونه. الثوب ديالها المبرة، كتجي بالشبكه في الصدر، مقبوطه في اليدين بلاستيك كما كتشوفوا، وبصدايف نص طوق، كتجي بالبليات حتى هي باش ما تبينش اختي الكريشه. ثوب مبرة الممتازه، مبرة سخونه، مبرة هكا زوينه. المقاسات اللي فيها ال XL، double XL، 3 XL، والثمن البنات 135 درهم. كتجي زويونه انيقه. هاد البيجامات هادو عمليين في الدار، عمليين اختي، تلبسيهم وانتي مرتاحة فيهم ومستورين، وكيلبسوهم يعني كلشي، الام ديالك، الاخت ديالك، الجده، اي وحده تقدر تلبس هاد البيجامه هادي، كتجي مستوره، خاصة كتجي بداك الدونتيل ويعني زوينة بزاف، عملية وانيقه. وكذلك هذا ال peignoir القصير لعشاق البينوارات القصار، جاي peignoir بالصدايف والجياب والحزام وبالدونتيل في الجياب، الدونتيل في ال col ديال ال peignoir كما كتشوفوا. توب caniche سخون، توب ال caniche الممتاز. المقاسات اللي فيه L، XL، double XL، والثمن البنات 200، عفوا الثمن ديالو 160 درهم. كيجي زوين كما كتشوفوا، كيجي بالجياب، كيجي رائع في اللبسه، والاهم انه سخون، تلبسيه اختي غير مع كولونات سخونين وكتدفي راسك، كيجي زوين عملي لعشاق البينوارات القصار. وعنده داك ال fourrure كما كتشوفوا في ال col ديالو كما كتشوفوا، معاطي واحد الشكل زوين. راه الثوب ديالو سخون اخواتاتي، راه كتشدي الثوب كتحسي انه ثقيل، كتحسي باللي سخون ما شاء الله هذا ال peignoir هذا. والالوان كاملين اللي فيه الوان simple، الوان هادئة كما كتشوفوا. كذلك اخواتاتي هاد البيجامه هادي اللي كتجي بيجامه deux pièces، كتجي بيجامه طويلة بال peignoir، كتجي يا سلام، كتجي بالحزام والجياب وبالشبكه في الصدر كما كتشوفوا. صراحة بيجامه انيقه ما شاء الله، توب مبرة ايسلاند، مبرة سخونه، كتجي غزاله محترمه. ال peignoir عنده ال fourrure في الطوية ديالو، وعنده ال fourrure في اليدين، وعنده الجياب. كتجي بيجامه بال peignoir رائعه. Les tailles اللي فيها ال M، L، XL، double XL، والثمن البنات 285 درهم. الصراحة كتدي peignoir وبيجامه في نفس الوقت، وكتدفي راسك اختي، كنتي عروسه، كنتي نفيسة، كنتي ام، كنتي اخت، صراحة كتجي زويونه، خاصة النفيسات ديالنا اللي كيبغيو هاد style ديال اللباس في هاد البرد هذا، يدفيو راسهم من البرد. وكتلبسيها اختي وانتي نافسه، وكتلبسيها وانتي مثلا في ال ال clinique، في الدار، يجيو عندك الناس، صراحة كتجي زويونه عاطيه العين هاد البيجامه الطويلة بال peignoir. اللي بغاتها تسكريني اي لون دخل عندي الواتساب. مرحبا بكم اخواتاتي والف مرحبا. توصيل جميع المدن المغربيه، حتى توصلك اختي la commande عاد خلصيها، الدفع عند الاستلام. خديتي جوج قطع توصيل فابور، خديتي قطعه وحده كتخلصي اختي التوصيل، ولكن كنقص لك من ثمن الموديل. مرحبا بكم والف مرحبا، وما تنساونيش اختي من داك j'aime، الله يسهل عليكم، دعموني بها. كنقولها دائما، راه les j'aime مهمين للفيديو، راه صراحة كيهمونا بزاف بزاف باش الفيديو يطلع، والاشتراك في القناة. اخوات بزاف اللي كنلقى باللي ما اشتركوش في القناه، كيدخلوا عندي ولكن ما كيشتركوش. الله يحفظكم اشتركوا باش يبقى يوصلكم الجديد دائما. كذلك اخواتاتي هاد البيجامات 3 pièces، بيجامه بالشبكه في الصدر، ال peignoir بالحزام والجياب وحتى هو بالشبكه كما كتشوفوا، كيجي زوين ما شاء الله، كيجي ما شاء الله زوين بزاف بزاف. الثوب ديالو المبرة، حتى هو المبرة المزيانه، كتجي التريكو ديالو من الداخل بالشبكه، وحتى ال peignoir بالشبكه في الكمام، في الطوية ديالو، في الجياب. les tailles اللي فيه ال M، L، XL، double XL، والثمن ديالو حتى هو 280 درهم. كيجي ما شاء الله في اللبسه زوين وكيدفي، الصراحة غزال. واخر موديل هو هذا ال peignoir اللي غنبارطاجي معكم، peignoir طويل ما شاء الله، peignoir غزال هكا بالالوان كما كتشوفوا، كيجي بالحزام والجياب، وكيجي بال fourrure في الطويه ديال ال peignoir كما كتشوفوا. الثوب ديالو caniche من النوع الرفيع، من النوع الممتاز. الموديل كيجي بخمسة ديال الالوان. Les tailles اللي فيه ال double XL و 3 XL، والثمن البنات 190 درهم. كيجي زوين، كيجي سخون والله خواتاتي، واحد الثوب ثقيل ما شاء الله، بحال الا كتلبسي الملايه، سخون بزاف وثقيل وغزال. هاد ال peignoir هذا تلبسيه اختي غير مع tricot collant، ما يدخلكش البرد اختي. وهنا غنقول لكم bye bye حتى الفيديو القادم ان شاء الله خواتاتي، bye bye.